مرحبا فيكم في حلقة جديدة من اللي وراها. احنا نعيش اليوم في عالم مختلف عن العالم اللي احنا متعودين ان نعيش فيه، عالم ما في شيء بريء، ما في شيء محطوط كذي يعني بشكل تلقائي. اغلب الاشياء اللي موجودة حوالينا هي منظمة وهادفة، لها غاية. اللي خلاني أنا أتكلم في هذا الموضوع هو إن إحنا خلال ال24 ساعة اللي إحنا يعني نقضيها في يومنا تقريبا معرضين لإن نشوف ونوجه في سلوكياتنا توجيه منظم وطويل الأمد، بمعنى إنك أنت تشوف وايد أشياء بس مو براءة، هي دعايات خفية. تطالع وايد من الأخبار اللي توصل لك بشكل انتقائي، تلاقي كثير من ال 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 الاحتياجات اللي هي ترى في الواقع ما هي احتياجات آنية، ولكن طريقة عرضها أمامك ويعني خلينا نقول إدراجها في ضمن نشاطك اليومي ما هو عملية بريئة ولا هي عملية عشوائية ولا هي صدفة، هي عملية مقصودة. القصد منها انك انت توجه نحو زيادة الاستهلاك وشراء اشياء يمكن ما تحتاجها. وانا قاعد احضر للتصوير، زين، بصراحة انا جاي اتكلم على موضوع الدعايات الموجهة وغير المباشرة، ولقيت ان الميكروفون اللي انا بستخدمه اليوم اللي انا شاريه من فلوسي، زين، وياي ابي اسجل فيه، المغناطيس اللي عليه والشلاب اللي فيه محطوط عليه شعار الشركة، فلما جيت ابي احط الدبوس ماله او المغناطيس عشان اغطي لقيت انه عليه علامة الشركة من الجهتين، علشان يسوون دعاية مجانية ويوجهونك انت يا المشاهد عشان تشتري هذه المنتجات اللي يمكن انت ترى كلش ما تحتاجها. بصراحة سأني الموضوع، اضطريت ان انا احط قلم، ما عندي قلم شيني اسود فحطيت قلم كذي هايلايتر وبعدين قلم جاف ان شاء الله يكون الشعار مو موجود. مع ان انا بشكل تلقائي دائما وراء كل فيديو لو تلاحظون احط العده اللي انا استخدمتها، احطها طبعا عشان تكون ريفرنس لي، عشان اعرف الصوت هني شلون كان بهالجهاز، التسجيل شلون كان بهالكاميرا، العدسه هذه ايش تفرق عن العدسه اللي غيرها، الفورمات اللي انا قاعد اسجل فيه. لذلك وانا قاعد اصور يعني دائما احب اجرب المعدات اللي موجوده عندي. الحين انا اليوم قاعد استخدم شيء جديد يعني تقنيه جديده على الصوت، ولكن يعني هذا شيء لي انا، الغير مو مقصود فيه لا اني اسوي دعايه ولا اسوي اي شيء لاي شركه او منتج او شيء من هذا القبيل. يسوءني بصراحه ان كل اللي انت تشوفه ترى تقريبا في السوشيال ميديا موجه مدفوع الثمن، خصوصا لما تجي على ابسط الاشياء بينها الاكل. لو تلاحظ يعني كل الناس اللي انت، اغلب الناس اللي انت تحبهم وتشوفهم وتتابعهم، وانا بصراحه انا منهم، يعني انا وايد ناس بصراحه ضحكوني، لهم اسلوب طرح جميل وحلو ومرتب، ولكن للاسف يعني تلاقي اول ما ينشهر يبدا خلاص يروج لمنتجات هو نفسه كان يطنز عليها ومو مقتنع فيها. فانا اظن ان هذه اشياء من صدق ما هي حلوه. ابسط الاشياء الاكل، تلاقي واحد خصوصا حق واحد في سني انا يعني جرب وشاف وسافر واكل ومتن وضعف ثم متن وثم ضعف، يعني قصه، مجرب وايد اشياء. يجيني واحد في سن ولدي يقول لي الله القهوه هذه عجيبه، يوم تروح تشرب القهوه تلاقيها قهوه مطحون فيها كورن فليكس وحاطين هيل. ليش؟ الله عندك الايس انت، وتخيل الدعايه هوشه، لا تقول لي ما جربت الماء، ايش دعوه؟ شنو هذا؟
بالفعل يعني بصراحة هذا أمر وايد سيء وما هو حلو ولا هو بريء، وأغلب الأشياء والمنتجات اللي أنت تشوفها منتجات لو تبي تركز في الواقع أنت ما تحتاجها، يجون يلعبون على عواطفك، يشجعونك على الاستهلاك، يشجعونك على انك انت تنفق اموال يمكن ما تملكها ترى، تستلفها من خلال كريدت كارد، من خلال انك انت تضغط على الاخرين او تشيل اولوياتك وتروح تاخذ اشياء ما تحتاجها ولا تضطر انك انت تسويها. من الحكمة انك انت تدير امورك المالية بشكل جيد وبعيد عن هذا الانفاق غير الضروري، وتبحث عن كثير من العروض. ترى وايد اشياء فيها عروض وتاخذها في اوقات يعني انت تصبر شوي، تحتاج انك انت تتحكم في نفسك وما تكون يعني فريسة سهلة لهؤلاء البائعين. انا قبل سنتين ثلاثة كنت رايح يعني مفكر اني انا اخذ سيارة، فبصراحة كل ما اروح يعني اعزم، اروح ادرس السوق، بعدين ابنشر شوي في كل معرض اروح له، يقولون لي ان هذا الاسبوع اخر عرض وانتهى الاسبوع اللي فات، ولكن مددنا اسبوع. وسبحان الله انا جيت بهذا الوقت المناسب وطنش الدنيا، اجي له بعد شهرين اسمع نفس الكلمه، ترى هذه اخر سياره تبي احجزها لك الحين. ما انا بقط لي 7 8 آلاف دينار على سياره، اروح اخذ القرار كذي وانا داش المعرضيه الله عجبتني السياره اطق الكرت وامشي؟ ما يصير. لذلك ترى تحتاج انك انت دائما تكون واعي وترتب او مستعد عفوا لمثل هذه الاشياء. صدقني انت كل دينار قاعد تكسبه انت تعبان فيه، تداوم يعني مستثمر في وقتك، مستثمر في دراستك، في جهدك علشان تطلع يعني كل دينار انت تكسبه. هذا الدينار انت اولى فيه، عيالك اولى فيه، لا تنفقه على اشياء انت ما تحتاجها او ما لها مردود او يمكن تاجيلها. اولوياتك اولويات عيالك هي اولى من هذه الكماليات اللي ما لها معنى. لا تصدق كل اللي انت تشوفه في السوشيال ميديا وفي الدعايات. للاسف يعني عالمنا اليوم عالم تغير. لاحظوا رياضة كرة القدم اتلفتها الدعايات. لاحظوا ان اليوم اللاعب يلعب في النادي افضل ما يلعب في المنتخب علشان يطلع فلوس. عقود الرعايه اللي انت تلاقيها، يعني انتم تخيلوا ان الرياضه الغايه منها هي اولا الترفيه، ثانيا وجود يعني او التمتع بصحه ولياقه وتشجيع الناس على ان يتحلون بالاخلاق الرياضيه. لاحظوا اللي يعني يرعى الاحداث الرياضيه تلاقونهم شركات الوجبات السريعه اللي هي مضره في الصحه، وتلاقون شركات المشروبات الغازيه والمشروبات الكحوليه. اي رياضه احنا قاعد نتكلم عنها واي غايه احنا قاعد نسويها؟ كل هذا ان احنا ننسى الغرض الاساسي من اللي احنا قاعد نسويه من اجل الدعايات ومن اجل هذه الامور. لذلك يعني انا اعتقد ان كثير من الاشياء حتى الابحاث العلميه والمؤتمرات العلميه تمولها كثير من شركات يعني التبغ وشركات الادويه اللي يعني تنتج ادويه معينه، وتلاقي يعني حتى الرأي الأكاديمي يكون رأي غير مستقل. هذا الاستقلال مثل ما عرفنا يعني في تاريخ العلم الحديث في السبعينات والثمانينات كان الموضوع أكثر يعني أمانا في عرض الأفكار العلمية من اللي احنا نشوفه اليوم. أنا بصراحة قبل أقرأ أي بحث أطالع من الجهة اللي مولته، وأطالع شنو غايات الباحث، ونطالع كل هذه الأمور، لأن الموضوع ما يبي لك أنك أنت تاخذه بهذه البراءة. في خوش فيلم يتكلم عن الدعايات الخفية، يعني في قصتها قصة جميلة، قصة أسرة يزرعونها في يعني حي سكني، وهذه تستهلك لها نمط من الاستهلاك. هذولا ما يعرفون بعض، هذولا موظفين في شركات لكن يعيشون نموذج
للاستهلاك، يشجع الآخرين على الاستهلاك. وبصراحة الفيلم راح أحط لكم عنوانه، لأنه فيلم بالفعل يستحق المشاهدة، وفي يكشف الحيل اللي تسويها الشركات لهؤلاء الناس اللي تخليهم يعيشون بيننا ويستهلكون، وإن كانت اليوم ما تضطر أنها تسوي كذي، لأن عندها يعني السوشيال ميديا اللي قاعد يدخل بيوتنا ويدخل غرفنا خلال 24 ساعة. على فكرة أبي أختم، حتى ترى الأجهزة اللي إحنا نشوفها، أغلب الأجهزة اللي إحنا قاعد نصور فيها ونسجل فيها في لها ريفيوز. دائما إحنا بنطالع على اليوتيوب ونطالع على هذه، نشوف أدائها. أغلب هذه الريفيوات هي ريفيوات مدفوعة الثمن. على الأقل الشركة لما تشوف أحد مؤثر تطرش له العدة مجانا وتقول جربها وعطنا رأيك وإحنا ما نتدخل في رأيك. لكن أنت تكون تحت ضغط، لأن أنت لما تراجع تبي المنتج الجديد يطرشون لك اياه مجانا، وهم ياثرون عليك بهذا الوضع، وانت تاثر على الاخرين، وبالتالي يعني تضطر انك انت تتغاضى عن عيوب او تتغاضى عن اشياء من اجل انك انت يعني تروج لشركات للاسف ما تربح منها انت شيء اصلا الا هذا الفتات. هذا اللي حبيت انا اليوم اقوله عن الدعايات وعن تاثيرها علينا. وبما ان احنا قاعد نتكلم عن الدعايه، انا قاعد اصور في كاميرا سوني A7 IV، واضطريت اني اعيد التسجيل 3 مرات او اكمله 3 مرات، لان الكاميرا فيها اوفر هيتنج. زين، هذه واحده من عيوب هذه الكاميرا. زين، فاذا انت تبون تشترونها حطوا في بالكم لما تصور مثل ما انا قاعد اصور على 10 بت و50 فريم بير سكند، ما نحتاجه. يعني الحين الفيديو الثاني ما راح اصوره كذي. زين، فالكاميرا تحتر لان انا موصلها وايرلسلي بالايباد عشان اطالع التصوير، وقاعد اصور على هذا الكواليتي العالي جدا 4K 50 فريم 10 بت، وكله بصراحة ما نحتاجه. فأقول لكم تصبحون على خير. كلمة كلمة هالموضوع، فكر تنسى أو ترحل، شسوي شلت المخدوع يعيد الكرة من أول، شسوي شلت المخدوع يعيد الكرة من أول، أثري صح كل اللي سمعته وشاف